السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم صحه وعافيه ان شاء الله. اليوم نهار جديد وفلوق جديد. اليوم مرحبا بكم معايا. اول مره غادي نصور، ماشي اول مره ولكن المهم هذه اول مره نجيبكم معايا هنايا للرميلات. واحد البلاصه في طنجة سميتها الرميلات، زوينه منظر زوين. اللي بغى ياكل كاينه الماكله هنايا رخيصه، واللي بغى يجيب ماكله ديالو كاينه فين يجلس. وهادشي اللي كاين. هانتوما معايا. وهنا حنا غاديين كنتمشاو. الصراحه صلحوها، كانت شويه مخربه، ما كانش مصايبين لها الطريق بحال هكذا. شو على منظر كيهبلني الصراحه هاد المنظر. فيها شي بليصات فيها غزالين كتطلع على البحر. المهم فيها واحد المنظر زوين زوين ديال التهدئه ديال بنادم اللي ترولاكسا. بنادم اللي شاف. المهم الطبيعه احسن ما كاين في الطبيعه وقيله. في هاد البليصه هادي، في هاد الرميلات. هنا حنا غادي كنتمشاو، غنمشيو لواحد البليصه، واحد الحجره. تما المهم كلشي الناس كيمشيو هذيك البليصه كيتصوروا فيها الناس، كيجلسوا فيها الناس. وهذا هي هذه هاد الحجيره هادي. وكاينه الهبطه لتحت اللي كيقدر الدراري وهذا اللي كيقدروا يهبطوا لتحت. وكاينه طريق اخرى عاوتاني كتهبطك حتى لعند البحر. كاين الناس كاينه ديك الدراري كيبغيو يعوموا تما وهذا. ولكن كان الريح، كان واحد الريح خطير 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 خطير. كيطير. وعندي البنيته صغيره وولدي. مقدرناش نجلسو، هبطنا حتى لتحت ووليتنا طلعنا في حالتنا سور بلاص. هادشي اللي كاين. انا كنحاول نوريكم النظر معايا. انا هابطه واخا هكداك. قلت نهبطوا نديرو غير تصويرات وهذا، والله ما قدرنا. صافي الريح وبنتي ما كتقدرش على الريح، كتبقى تستنشقو. صافي دغيا طلعنا في حالاتنا. كنحاول نهبط يدي باش ما نشدش معايا الناس. ما نعرف. تكون شي حاجه ماشي هي هذيك، شي الناس ما يبغيوش تصاور. ما هذا الراجل ديالي وولدي. ها هي بنتي شاف جالسه لبستها الكبيبط ديالها، ومع ذلك الريح بزاف ما صبرات ليش. شو على من يقدر. شو اسبانيا يا اسبانيا. ولدي في الماء يوقف تما يقول لك اسبانيا ماما يا اسبانيا وصافي حنا راجعين حالاتنا. نمشيو نتغداو. وقبل ما نتغداو جبت معايا كويس القهوه. بغيت نجلس ونشرب كويس القهوه هنايا. وعاد ديك الساعه نمشيو نتغداو. ماشي مشكل وقتاش ما تغدينا، ماشي مشكل. راجلي وولدي وولد بنت عمتو بابا. ماشي بابا ويلي. هضرت بحال كيهضر ولدي زعما. ولد بنت عمتو ديال الراجل ديالي. هذا مكان. ها حنا كنتمشاو. نخليكم مع لقطات من الجليسه ديالنا وصافي. كوكو ولدي حيت كنقول ليه ما تبانش كيقول لي ها انت انا كندير يدي غير هكذا، زعما ما كنديرش باي باي، كندير يدي غير هكذا. وصافي هانتوما الطبيصيل ديال الزنقه ديال سميتها في الكاغيط. ناكلو ديك شنو كيقولوا لهم هادو، الكعك. صافي جلسنا تما. شتي ورا كطيح علينا، راه هي رقيقه ما بايناش مزيان. المهم ديك الكاغيط راه بدا كيفزق، ولكن حنا جالسين نشربوا ما نتعاتقوش، نشربوا القهيوه ديالنا. وربي كبير. وكنهضروا مع راساتنا. وما كاينش بحال الشتا، ما كايناش. بنتي نعسات، خشيتها في الكوتشي ديالها غطيتها، وهي ناعسه مع راساتها تما. وحنا كنشربوا قهوه ديالنا وكنتصوروا مع راساتنا وجالسين
متعين بالمنظر وبهذا. انا نوريكم الجليسه فين زعما كيجيو الناس بزاف لهاد البلايصات، دايرين هاد البلايصات زوينين. الناس الاعياد ميلاد غدا كاينه زعما كل واحد واللي كيبغي يدير راه كيجي شي اللي بغى شي حاجه زعما كيجي يديرها هنا في الغابه. عيد ميلاد، فطور اولا غدا ولا شوايه. كاينه واحد البلايصه خاصه عاوتاني ديال الشوا. المهم منظمه داكشي زوين ومنقيقي ماشي عشوائي، ما كاينش العشوائيه. كاينه المخزن كيدور تما. المهم داكشي ديال العائلات، ديال الناس محترمين يجيو في اي وقيته جالسين ترونكيل. ما كاين لا اللي برزط لا اللي يدير حتى شي حاجه. ايوا صافي هادشي اللي كاين. انا كنجبد من القفيفه. مولات الدار زعما مولات الدار يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. ايوا صافي هذا ما كان. انا بغيت نشارك معكم هاد الخريجه ديالي الخفيفه الظريفه الدرويشه. او مشيت نطلق قطع الله هذه. مشيت زعما النهار اللي نبغي نخرج طيح فيه في الشتيوه، والحمد لله بعدا كنخرج بقدامك باش الله ينفعنا بها يا ربي. وصافي حنا غادي للطوموبيل نمشيو نتغداو. ما شاركتش معكم الغدا. جليسه انا جالسه في واحد القهوه تما شعبيه، وهذا الماكله رخيصه كلشي. حنا جالسين تمايا نتغداو ونمشيو في حالتنا. حنا خرجنا عاوتاني غاديين شتيوه بقينا مدرقين تما حتى جاب الطوموبيل. حنا طلعنا غادي نمشيو في حالتنا. صافي الطريق في الطريق غادي ما نمشيوش للدار ديريكت، نمشيو نطلعوا على خالد راجلي مسكين عيان بزاف. نتمنى تدعيو معاه بالشفاء. كيقولوا 40 دعوه يعني من الغريب تكون مستجابة. كنتمنى صراحة الدعاء بالشفاء للخالو ديال راجلي، حيت مريض مسكين بزاف. واحد الانسان اللي طيب والحمد لله. ربي كيعطي كيختبر المؤمنين ديالو والعبادة ديالو في الدنيا قبل من الاخرة. كنطلب منكم الدعاء، الله يجازيكم. وكنطلب منكم دعموني في قناتي، الله يرحم لكم الوالدين. عندي نسعى. كنطلب منكم تدعموني في القناه ديالي، تخليو لي لايك، تخليو لي كومونتير. كنفرح ملي كنلقى شي كومونتير عندي في شي فيديو ولا هذا، حيت بصراحه كنشوف لي في شويه كاينين، كنشوف شويه ديال لي جيم. بالحق لي كومونتير كنلقاكم مقتولين معكازين، ما قادرينش تكتبوا لي حتى شويه ديال الكومونتير. قولوا لي شي حاجه كتعجبكم، قولوا لي شنو كيعجبكم في الفيديوهات ديالي، شنو اللي ما كيعجبكمش ما نبقاش نديرو. اي حاجه يعني تقترحوها عليا، مرحبا على الراس وعيني من فوق. وكنتمنى لكم ايام سعيده ومليئه بالفرحه والسعاده ان شاء الله. والله يبعد علينا هاد المرض، الهلا يدخلوا لبلادنا يا رب، والهلا يكتبوا علينا في بلادنا، لا في القريب ولا في البعيد. حيت بصراحه ملي كتسمع هاد المرض هذا كيبقى فيك بنادم براني، فما بالو كيقاس شي واحد من العائله ديالك. كنتمنى من الله انه يبعدوا علينا ويهز الله سبحانه وتعالى، يهز البلاء ديالو يا رب يا رب يا رب. وهذا ما كان. ما تبقاوش تسمعوا بزاف ديال الهضره في الانترنت
وفي مواقع التواصل الاجتماعي، ديروا هادي ديروا هادي، داكشي هذاك راه ما منوش. وحاولوا ديروا شويه ديال النظافه كيف ما كيقولوا الاطباء كاملين، كيف ما يعني النظافه كتكون اوقع من العلاج. انسان ينظف يطهر البليصه ديالو، الدويره ديالو، يحلوا السراجم، يتشمشوا لكم ديوركم، يتفوهوا لكم. انا خرجت شويه على الموضوع ولكن ضروري كان خصني نهضر على هذا الموضوع. وان شاء الله بحول الله غادي ندير شي فيديو او لايف او شي حاجه ونهضروا مع بعضياتنا في هذا الموضوع. هذه هي الطريق ديال الرميلات. كندوزو على القصر د الملك، كندوزو الله ينصر سيدنا، كندوزو عليه، وكندوزو على القصر السعودي كاينه تما. المهم القصور تقريبا ديال العائله الملكيه وديال سميتو كاينين تما. هذه هي الطريق نقيه ومعبده مزيان ومصايبه مزيان. الانسان ياخذ الحذر ديالو وصافي، هذا مكان وصافي. هادشي اللي كاين. نتمنى يعجبكم الفيديو ديالي، ونتمنى ديروا بالنصائح، ونتمنى تدخلوا عندي وتكبر العائله بزاف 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 بزاف. وإلا عندكم شي اقتراح ديال شي فيديو، مرحبا على راسي وعينيا، انا كنعاود نكررها لكم. خليوهم لي في لي كومونتير، وعلى راسي وعينيا غادي نديروا لكم ان شاء الله بحول الله. وهادشي اللي كاين. 1 2 3 come on. وهنا في الطريق ديالنا داز الراجل ديالي عند مديني. سلام مديني. مديني معروف هنا في طنجة. داز خدا واحد البارفان، ها هو جاي، وغادي نمشيو في حالتنا. باي باي عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي، تشاو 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 تشاو.